بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما. الله الله يا شيخ محمد. نعم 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 نعم. يعني من البداية كده، يعني من البداية. نعم يا محمد نعم. مهلك علينا. وقال الحمد لله يا عيني. الحمد لله. الله الحمد لله. الله. مهلك الله الله الله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. الله